السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم معكم شهيوات دار التوري. اليوم غنصوب معكم واحد الطاجين بالدجاج والقوق وجلبانه وبطاطا حلوة. هنا عندي شوية ديال الربيع مقطع وواحد 4 كاس ديال الزيت مائدة. هنا عندي شوية ديال الملحة، وهنايا عندي نص معلقه ديال الابزار، معلقه سكينجبير، ومعلقة ديال الخرقوم. هنايا غادي نبدا بالدجاج. انا درت البصله راه توجدت كلشي، ما عنديش اللي يصور ليا، توجدت كلشي عاد بديت كنصور. هنايا عندي بصله راه درتها لتحت ودرت على طريفات ديال الدجاج. هنايا راه ماشي ضروري تيكون عندنا اللحم عاد نتناولوا القوق والجلبانه، راه ضروري نديروهم مع الدجاج ونديروهم مع اي حاجة. هنايا غادي ندير العطريه ديالي كاملة ونزيد عليها الزيت. صافي، وندوز نديرو فوق البوطه يتشحر شي شوية، وعاد نرجع نقي البطاطا ديالي، وعاد نرجع باش ندير معكم المكونات الاخرين. هنا بعد ما تقلى ليا الدجاج ديالي مزيان وشد ديك التحميره ديالو، هنا غادي نقلبو وغادي نقادو ونستف الخضيره ديالي على هذا الشكل هكا. هنايا غادي ندير داك الربيع، نحركو معاه مزيان باش ياخذوا كلهم، ياخذوا شوية ديال النسمه تاع الربيع. صافي، وندوزو باش نديرو الخضرة ديالنا. انا هنايا البطاطا راني قطعتها على هذا الشكل هكا على 4، هذيك الكبيرة قطعتها على نص، وكل نص قطعته على 4. وهنايا البطاطا تكون عندنا مهيله باش يطيب لنا الطاجين ديالنا ويكون مقاد. هنايا غادي ندوز نستف الخضرة ديالي كاملة ونرجع معاكم. هنا بعد ما استفت الخضرة ديالي كاملة هنايا في الطاجين، راني مرقتها بالماء طايب، وغادي غادي مرة نبقاو نسقيوها من الفوق باش دوك الخضرة كاملة تاخذ شوية من المرقه ديالنا وكتجي بنينه. ومن بعد ما يطيب ونرجعوا. وهذا هو الطاجين ديالنا بعد ما طاب، كيجي على هذا الشكل هذا، كيجي ناشف من الماء وكيجي محمر وكيجي بنين. وكنتمنىكم انكم تجربوه بالطريقة ديال الدجاج. انا ماشي ضروري حتى كيكون اللحم عاد نديرو القوق والجلبانه والبطاطا حلوة، كيجيو متواتين مع بعضياتهم وكيجي بنين بزاف. وما تنساوش ديروا اللايك والتعليقات ديالكم، وشكرا بالصحة والراحة.